والصلاة والسلام على المبعوث بالسيف رحمة للعالمين. وكذلك فعل خالد رضي الله عنه بالمرتدين عندما أخذ أحدهم وقطع رأسه ووضعه على الأرض بجانب حجرين، ثم وضع على الرأس وعلى الحجارة قدرا وطبخ عليه طعاما وأكل حتى يرهب ويرعب أعداء الله المرتدين. لذلك يا إخواني ليس هذا وقت الحديث عن أخطاء أي جهة أو جماعة مجاهدة في سوريا أبدا، ليس هذا وقت الحديث عن أخطاء أي أحد منهم. من الصحابة من شرب الخمر ومنهم من زنى، ومع ذلك هم ساداتنا لأنهم نصروا دين الله وجاهدوا مع رسول الله. ثم نحن نقول الصحابة رضي الله عنهم ليسوا معصوم من الأخطاء، فيهم من زنى وفيهم من سرق وفيهم من شرب الخمر. لأنك حين تقول لي الصحابي ليس معصوما، جميل جدا، لكنه زنى وسرق وقتل وفرق الأمة ومزق وحدتها وتسبب في قتل عشرات الألوف واغتال أيها الإخوة واستباح سبي النساء المسلمات وقتل الأطفال، فعل الأفاعيل، أصابنا بمصائب وكرثنا بكوارث، وتقول لي رضي الله عنه وأرضاه ومع أبي محمد بن حزم رحمة الله عليه وهو في الجنة قطعا. هذا مذهب خطير جدا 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 تربويا هذا أيها الإخوة. هذا ينشئ نفسيات، وأنا أقول لكم والله على ما أقول شهيد، لا أقول هذا كيادا، وهذه النفسيات موجودة. تجد الآن من علماء الدين فضلا عن العامة وهم كثر متدينون، تجد من هم إيه؟ متدينون، تجد المتدينين منهم وبلحى وجلابيب ويلتزمون إيه؟ المساجد ما شاء الله وفي الصفوف الأولى، ويمكن أن يفعلوا الأفاعيل. غريب، ما الذي يحدث؟ كيف يا أخي؟ المفروض أن الإنسان كلما تدين وأمعن في التدين زاد ورعه. أين الورع؟ لا، ورع من أين يأتي الورع؟ وهو يتلقن منذ نعومة الأظفار أن الإنسان يمكن أن يكون كمعاوية أيها الإخوة، يستحل أموال الأمة ويستحل دماءها ويكذب ويدجل. طبعا الآن هم يغضبون حين يسمعون هذا، لكن أقول لهم صبرا صبرا، عليكم أن تصبروا على الأقل إلى أن أفرغ من هذه السلسلة. هذه السلسلة طويلة، اليوم طليعة السلسلة، وسأقول لكم الطليعة عن ماذا تتحدث. هذه الطليعة فقط اليوم، لا ندري قد تأخذ ساعتين ثلاثة أربعة طليعة، وبعد ذلك نبدأ في إيه؟ في فتح ملف معاوية حقيقة بعد أن تسمعوا كل شيء وبالدليل تكلموا. هل معاوية دجل أو لم يدجل؟ في نظري دجل كثيرا وقضى حياته في الدجل أيها الإخوة، التدجيل على الأمة وتزييف وعيها بكل وسيلة ممكنة له. سوف يثبت لكم هذا بالبرهان إن شاء الله. اليوم ستشمون رائحة الدليل في هذه المسائل من قول علماء أفاضل. ولكن أقول لكم مثل هذا الرجل معاوية أو غير معاوية ممن يعتقدونهم سنأتي على أسماء جملة منهم، وهم كما قلت في محاضرة الصحابة وعدلتهم قلة منزورة بفضل الله تبارك